السلام عليكم متابعين قناة أبو عطية، شلونكم؟ شو اخباركم؟ قاطعين عليكم قطعة كلش كبيرة خطوة. اعذرون على هاي القطعة، شغل أبو عطية بالتزم مولده، وانا عندي زرع بالجزيرة. يعني بالجزيرة لا شبكة، لا يقدر يدق علي، لا يقدر يخابرني، لا يقول لي وين انت؟ يقول له بس سما وقاعد. بس انا والخالق السمك. ايه فاليوم طالعين طلعة يعني جولة استطلاعية عن حياة البحرية على السمك، على كلن حتى الحيوانات اللي ينام بالقصر. انتظرونا وان شاء الله نوفقكم اول باول. وهذا سلطانين بالبلد. مطور افتح الحبل. هذا علوان. تحياتي. طيب الله ترى ما تبين هيك. اليوم ويا اخوهم اليوم. والله كفو. راح اونسهم ان شاء الله. والله كفو. راح اونسكم على الحيوانات هاي البرية البلية. السمك انواع. ظلوا ويانا، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة مع اخوكم المغابر ابو عطية. اليوم جبناكم ابو عطية ما نسوي فيكم الخوف. شنو الوضع ابو عطية؟ والله لوز. انا ما خايف. ولا يفحط فينا سايق. يلا ان شاء الله انتظرونا. شنو نصيد نوثق لكم. شو صاير قدامنا الصورة؟ هذا هو حيوانات برية اشكال السمك كل شيء صاير قدامنا صورة. بس حنشرد منكم القناة الايام هابطة. بس باللايك والاشتراك اللي ما مشترك في القناة عاد تصعد. نرجع لكم بقوة فيديوهات ما ننزل لكم كذب. نقدر نصور كذب وننزل شفتوا جعفر. احنا كله حقيقة وشيء موثق. يعني نصور لكم نوثقه ونروجكم وياه. لا تنسون اهم شيء لا فيها الايام نايمين. تلاحقونا يا ولد. فزعل. جعفر لا تخلي اللايت يلعب. طفي اللايت علوان. يا الله يمك بعد هواي.
حداء مو حداء، هاي اللي يسوون فيها الحفاظ. ادفع عندنا؟ لا والله لا تروحوا لا ابد. ترجع بالماكينة؟ ثلاث هالاسم هذا فراخ هذا زين. هذا فراخ صغير. ما اليوم المتابعين، هذا الصقر الحداء شو النايمات تكنيش. لا لانه محل هاي شقق. ايه لا روحي الشقق. يلا جات فوقنا. تعال دارس تريد انت وحنا لك بالشقق وما مطلع. اي والله على اول وين كان؟ علي وعلي يعني والدي غير. انت مطلع بالشقق. ليش هذا ناس يعني ثلاثة؟ ثلاثة هنا. بس عليك شحوري. انت بالشقق ومطلع لك. هذا الحداء الصقر يصير ظهره املح وابيض، يصير عيونه حمر. لا صور الشقق. راح يصيدون هذا الصقر الحداء. والله هذا اليوم يتعاندوا، هذا يقول لنا وهذا يقول لنا. جيبه زعيم ركضي. والله جواب الخ. انا وبنها نحطها كضويلي بس كان قطع عدل لازم تشوف. اول نسو ايش قد افترينا على العيش مالتك؟ شفت الذكر؟ نعت والدي يومين لو يوم نشتري على عشاء. يومين نروح للغرب ورد، نروح للغرب ورد، نروح للغرب ورد. مكتب. ايوه صقي. داخل اخذ لك شوي قهوه من هنا توج فيها. قال له هسه حوسي. قال لك هذا شلون نسوي له شعر؟ يصير مورد هذا. يصير طومه. عبوري لا تشوف علي عبط حلك بالشقق. يقول لك سويت لك طومه. هذا شو يسوي له هذا؟ راح طيره هذا لو عنفه. لا عبوري ارميتك واحد فوق. لا عبور قيس قافه. انا همشي انا لك كنا على همشي لك. وجه شلون عبرك؟ لا عربي. هل شقافه طالعه؟ ولك هو حصين وما عبرك. هذا يعبرك. هذا مضايقني كبير. عيني. عدو صورته. هذا شنو؟ عبرنا وانا ما اضربين. انا اضربين. لا ضربت قبل. انا ما ندري بيه. على السريع. لا احنا ما ندري مين ترى جينا بس على الواحد. طلع نشوف. هذا ثابت. هسه طبينا هنا بالجزره. لا بس بالله تاكلنا هنا فرش نقدر نصوره. والله انت بطوني. باطي. الفختاي الحمراء شلون الدود؟ ما صعد عليه مليان نرمي الدود انصعد عليه. دود هلا اصلا.
هاي واحد هاي واحد. خلاص واحد ذاك بس الواير بعطيه 30 الواير كبير. بس الواير ما تعرف بالماء قطعي. اي بابا هذا لا وين؟ جعفر هو اعطيني ما جعفر. اي ضل بالماء ترى ما ينقع وما ينقع. عوف بشقف بعطيه كذا في الوقت خمس لا ما تموت. لا تيبه مثل الصقر. يمك تبيها بعد واحد. دوري بعد. تكفيكوا بشيء بالدجرة. لا خليك كبريت شيء علوان قبل لو ما راجع هيك اللي هذا بعص الصف علوان هاي ها ذي هاي علوان عليها لايت لا طير عنوان جعفوري اثنين مطابقات يلا مشي جعفر يلا فينا حجرا طفلايتك بس طفلايتك اي تحت الماء تحت الماء طلع ويني راح يطلع لا ما يطلع ما تمشي ما شاء الله وبش وقف لا طلع يا دورك كمل كمل عليه كمل اسكت اصورهن. شوف هذا كمان ينقر مذي ابو علي تيب طفك راجع كذا سريع وتطلع واحد على السرعه بس خلي يوقف ايده بطه يا جعفر ما كان لا يتونى بيدي وردي ها تعال تقدم راح يفتح شكاره ذاك واحد استاذوا عليه شوف انا يزلف. اي بالماء هاي بشقف جيب العلوم ركع السقافه مال الواحد يسمونه مال الواحد النهار كله يسقى هاكم اعطيته هاي فختاي جوان انا هاي خاف هاي قدامك هاي قدام عينك راح تطير. كفى بيدك يا فاهية كفى بيدك فاهية هي الفختاية فاهية هاي كذا بالسقافه قواك الله علوان قول الله عليك ان شاء الله ما تعبان. لا يا اخوي ماكو تعب نريد نونس المتابعين. والله كدواي يا قلبك طويل صدق كذي مش عندنا غير المتابعين. لا غير كون بس يسوي بس يدوس عشان هي اهم شيء هاي كل شيء ماري اللايك خاطر اهم شيء اللايك ونونسكم بعد وبعد يعني قلنا بعد منه هواي ضيم علي من ضيم حولك كوم واحد حي صور انا حداد عروسة البستان سمويتي كان شغلتكم هسه الكلوب هسه شغل لا هناك الوان ها روح هناك والله هي هسه بعد هنا ضامن كم شيء بعد هناك هم ضامن
احنا وصلنا الكورنيش هذا مال على الغربي، يعني طبينا على الغربي. جعفر راح يطرق صراحة، بس شني؟ وصلنا وياك من نهاية الفيديو. بس قلهم هذا شو اسمه وش ياكل وين يعيش. شي نوثقه. هذا التيب خلصنا. لا طلعني شو ورق طلع. عوف ذني، عوف. فرخ مال سميتي يعني بعد ما مصفي يمه طارق، ما مصفي العواشر. هذا يتغذى على السمك. لونه هو هذا لونه قدامكم، لونه طير اسود حلو. احنا نحب رصاصي. ايه فاحنا نحب نوثق لكم الطيور الحلوه. هذا بعده يعني صغير مو ماي كبيره. ايه يلا حبيبي. يجي هنا عروسة البستان طيرة حلوة وجميع الالوان بيها. باش كم لون بيها؟ هاي بس بعد صغيرة، وين الكبيرة؟ الكبيرة هاي بعد وحدة كبير. وين؟ الوان لهجة. اي هاي عروسة البستان هاي الوان ابيض واسود واخضر وحني وبرتقالي عليك. صار بعد صغير. لا النتيه شنو؟ النتيه من قارها برتقالي والفحل من قارها اسود. هاي الصغيره بعدها ما معروف شوف لونين بعدها برتقالي واسود. هاي العيون المتابعين راحت. الثاني هذا هو جاي ترذيلها هاي. يا عم قبال الكورنيش لا واحد يتابعنا من على الغربي. هاي الكورنيش كم؟ هاي النثيه. هاي النثيه. عروسة البستان ذاك الفحل الطيارة راحت. عاد ما يقولون خذان للبيت واذوهن. لا يا كل العيون المتابعين قدامهم احنا نصيد وقدامهم نطير وما عندنا شوي الحيوانات. حبينا نوثقن لهم اكو ناس ما شايفتهن. شوف الالوان. فهاي لها هواية اسماء اللي هي يسمونها يعني الاماكن الريفيه والقرى يسمونها بنت الشيخ. هذا الفحل مالها. فحل يفتح من قاره برتقالي تلقاه داخل. واللي يعني اسمها المصطلح هو عروسة البستان الماشي كل المحافظات. بس من الطير والله حلوه. بعدين هاي القنبله طلع ذنيش. الله هذا لونه يخبط. هذا ياكل على السمك الزغار يعيش. ايه هذا على السمك. هن كلهم يعيشون على السمك. هذا حتى هسه ذن طيرت انهم ياكلون هذا السمك الزغار. ها حبيب قلبي. هذا من الله كظه. جيبه اشرح لي هذا مبين شوي. فهذا يشوف تحت الاشعه البنفسجيه. يعني بالمويه هسه مدري قد يشوف وما يسمع ابد. الله مطيه قوه شوف ما مطيه سمع. يعني هسه الله ياخذ شو يطش. اي مطيه بس قوه شوف يعني كارثيه. يعني عنده قدره يغط بالماء ويطلع يجيب السمكه ويجي ياكلها. فانت اكل لك هاي السوالف. اي فاحنا ما نحب نأذي الحيوان هذا رغم ما فيه هواي مميزات نقدر نعرضه بالسوق ونبيعه. بس احنا حبيب قلبي بدار دبق شلون بصراوي. بس هم لونه حلو. كلش حلو. فرخ سنونه طار سنونه. اذا شايفين هذا اللي يصير بالبيوت ناس تسميه الخطاف ناس تسميها العلويه. يعني هواي لها السيده. اي يعني بعد ما اعرف هواي لها اسامي. بس اكثر شيء ماشي هو طائر السنونه اسمه. بس كلش حلو واكله وشربه وهو طاير. هذا يعني قله نادرا يحط على التيل قاضي على التيول. فاحنا شو نسوي له؟ ما نحب نأذي الحيوان. هذا شوفه راح.
ليش احنا ما هنا نغاد بالولايه من البيت؟ لان عيشتنا هنا على القصر. عيشتنا هنا بالقصر، فهذا يختلف، هذا مو طائر السنونو، هذا بعد راح يحيرني. شوف منقار ايش قد حلو. اي يعني طائر عيونه مو شلون صارت مو صفح مثل عيون الصقر. جايات شلون اللي قدام. بس ما اعرف شنو من طائر. اول مره نصيده هذا. اول مره اصيده واول مره اشوفه، وطائر كلش حلو، ما اعرف ايش ياكل عليه نتغذى. لو عرفوا عليه من نتغذى وياكل شنو اخذته للمحميه. اي في هذا هم نطلق صراحه، بس ركز لهم هنا شوف ايش حلو. يخبوا. بعد قرب عليه. بس منقار عيونه. هذا شوفوا قدامكم راح. عم يجي يتفرخ. ايه بقت عندنا هاي الطيرة ما تطير بالليل، فما نقدر نطيرها بالليل. باكر الصبح من غبشة نسوي لكم بيها ستوري. نسوي لكم بيها ستوري ونطيرها، نسوي لكم بيها اذا ما نشرنا الفيديو يعني هسه، يجوز هسه بالليل نفس الليل راح ينزل الفيديو. نعم هذا التعب علوان. انا خادم بالقران. خادم والله انا للمتابعين. شو تقول للمتابعين؟ وتدللون والله العظيم قدر التعب مالتنا، لا نوم لا طلعه لا بمشي، اريد شنو على مود نونسكم انتم لا اكثر ولا اقل، احنا مخلي شيء بجوبنا على مودكم هسه كل شيء ما تخسروا هاي بس اللايك. بس اللايك كم تقدر روحتكم. واي بوسين احلى المتابعين.